قد ايه لك بلا شغل؟ ايه؟ قد ايه لك بلا شغل؟ 2 و6 اشهر. ليه انت قد ايه؟ اهلا وسهلا. 3 سنين. نكشتك؟ ايه. ولا يهمك، بس حبيت ادائك. ميرسي مسيو موريس. خليها موريس حاف. OK موريس، تشرفنا. انا ببقى بتصل فيكي. شكرا. يي يي يي، اهلين حبيبي. عجوج. ميرسي. شو هذا موريس؟ اهلين عفسون. اهلا. شو حبيبي؟ اشتقت لك. وين غزز يا محتل، ما عم شوفك. جاي يبارك لك، قال فتحت شركة وما شركة وكذا. يا عفسون. شو هول؟ هول نسوان عفسون. إيه، فهمان نسوان، بس انه لشو هول النسوان ما فهمان. ما عم نبش على سكرتيرة. كرمال المكتب عفسون. والله جدية القصة. اكيد بقى عم بعمل هيك مثل interview معهم، بدك تفحصهم اول شيء. ايه الف مبروك. حتى تعرف اذا خرجت تكون ورا المكتب. ايه مزبوط، معك حق. خليك عندك شيء؟ خليني امشي انا. لا خليك، يلا بعد شي 2 وبخلص بدردش نسولف انا وياك. يخرب ذوقك شو صاير مهضوم حبيبي موريس. demoiselle رقم 2. Good luck. قومي رقم 2، قومي. هي موريس. والله منك هين. تفضلي حبيبي. ميرسي. يلا دقيقتين عفسون. ايه OK. ايه. هاي. العما كيف بيزبطوا معه هول القصص، رح يجنني هيدا انا. ولا ولا شو دار النعف مبين. Please monsieur. لا ما تقولي لي مسيو، خليها خشبوشية. بدي احكي لك كلمتين قبل، عم بقلبك عمي دغري. اهلا وسهلا. ميرسي. اهلا وسهلا فيك demoiselle. بحكيك؟ لا لحظة، تعي هاي زبطي شعراتك لانه نكشتك. كرمال شو خالتك نكشتها؟ من عندي عم ياخذوا فكرة. Demoiselle. نعم. انت كثير مهضومة، حبيتك. ميرسي. على كل حال انا رح ابقى اتصل فيك لانه كمان حبيت ادائك. ناطرة تليفونك. مين خد خد؟ يا حبيبي. خارفست. يا حبيبي. مين شفاف ومبرومين ومقلوبين؟ مين؟ لا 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 موريس، هلا Bye، ناطرة تليفونك. يا موريس شو اشبك فاتت ناعفها مثل كيس التبن اللي عم، شو هذا؟ ما بدك تفحصهم عبسون؟ لمين؟ للنسوان. Demoiselle رقم 3. يلا فيك تلحق. فوتي يا رقم 3، فوتي. تفضلي. خليني امشي انا. لا ما تمشي، خليك عايزك. طيب يلا تفضلي يا عيني. فوت. فوتي خرب بيتك والله. قوي. حلو. يا لا لا يلا يا عربيش. تفضلي. دغري. مشي الحال. لشو اشبك مثل لبسان غط الحمام طار الحمام العمى بهذا. اوف. Demoiselle حبيت ادائك. ميرسي. كله انا رح ابقى اتصل فيك. كله حبيت ادائه. ايه تتعمشق منيح. ما حسيت انا دغري. برافو. طيب ليك شو مهضومة، ما كان مبين علي هالعيون المبرومين. Thank you. والشعرات ال curly. يا مسيو، يلا موريس حاف. موريس حتحكيني؟ اكيد. Bye bye. Au revoir. يخرب بيتكم اللي بيشوفكم بيقولوا القط بياكلكم عشاكم يا ما تحت السواهي دواء. ذوقهم شو نخشين، بس ولا هي ظابطة ولا وحده. إيه خلص شو وقد ايه انت فحص؟ في احلى منها انك تضلك فحص. خليني امشي انا تاخرت موريس. عفسون اذا ما عندك شيء، لانه هي ولا ما زبطت ولا بنوت من الصبح. إيه شو يعني؟ ما هي ما رح تزبط عندي سكرتيره. وما تزبط عندك سكرتيره شو يعني؟ انت عندك شيء عم تشتغل؟ عندي شيء شو؟ ما فهمت. تشتغل معي؟ شو بدي اشتغل؟ سكرتيره. سكرتيرة؟ شو في عفسون؟ شو مطلوب مني إذا قبلت اشتغل سكرتيرة؟ ما مطلوب منك شيء، غير انك تحط فريك وتحلق شعر اجريك وتجي لعندي لافحصك. مثل مين بدك تفحصني؟ مثل النسوان عفسون. ويشش انت موريس؟ شو مين صاير كروش؟ يخرب بيتك. مين نصحك؟ لا شو قلاب مبين؟ روح عني بقى.